أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جعل لكم الأرض خلوفا في مناكبها وانجوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلى عليه وآله मेरे कदम तक पूजा और मेरी महराज है कि मैं तेरे कदम तक पूजा बलगलुला बिकमालिह كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلى عليه وآله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي تبت من كل المعاصي بإخلاص الرجايا للخلاص. أغثني يا غياث المستغيثين بفضلك يوم يفاز بالنواصي.